السلام عليكم الاخوان، كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. الفيديو اللي فات كنا دوينا على كيفاش تحسب ال produit، الثمن ديال ال produit، وكيفاش تعرف راسك واش خاسر او لا رابح عن طريق واحد la formule اللي كنت partagيتها. اليوم غادي ندويو على ال winning product. ال winning product، اغلبية باغي يبدا التجارة الالكترونية كيقلب على ال winning product. ال winning product اللي كدوي معاه كيصدعك على ال winning product. باش نكونوا واضحين الاخوان، وهادشي راه ما كي partagيوش معكم الناس بطبيعة الحال، باش انت تبقى ديما ملهي مع هاد ال winning product وما غدير والو، تبقى من ال produit لوحك produit وحتى شي حاجة ما درتيها. غنعطيكم واحد l'exemple. دابا كاين ال youtuber، وشنو كاين اخر؟ كاين ال marketeur. حنا هما هاد les marketeurs كنديروا ال e-commerce، وكاين les youtubeurs تا هما كيدير اليوتيوب ديالهم. هاد ال youtubeurs اش كيقدموا؟ شنو هو ال service؟ شنو كيديروا؟ كيديروا المحتوى. les marketeurs حنا شنو كنديروا؟ كنديروا التجارة الالكترونية. المهم عطيني عقلك، تبع معايا باش تفهم ال principe، باش تخرج فاهم ال principe، باش بلا ما تبقى تضيع وقتك وتضيع بزاف الامور. هاد ال youtuber وهاد ال marketeur، حنا قلنا ال youtuber كيقدم محتوى وال marketeur كيدير التجارة الالكترونية. هاد ال youtuber في هاد المحتوى علاش كيدوي؟ كيدوي على مواضيع، وهاد ال marketeur ديال التجارة الالكترونية علاش كيدوي؟ كيدوي على منتوج، كيبيع المنتوج. هذا كيبيع لك مواضيع وهذا كيبيع لك منتوج. دابا غادي مزيان، تبعين معايا. هاد ال youtuber ملي كيجيب هاد المواضيع، كيجيب مواضيع اللي كاينه في السوق، مواضيع كاينين في السوق كيدوي عليهم. وهاد ال marketeur اش كيدير؟ كيجيب منتوجات اللي كاينين في السوق كيبيعهم. donc هذا كيبيع لك منتوج وهذا كيبيع لك موضوع، وبجوجهم كاينين في السوق. ولكن كتلقى youtuber كيضرب مليون vues، وكتلقى marketeur كيضرب مليون ديال الدرهم مثلا. اللي كيقول دابا علاش هذا كيضرب مليون vues وهذا كيضرب مليون vues وهذا كيضرب مليون ديال الدرهم؟ هذا داير ال buzz. احنا دابا غيبدا يبان لينا العربون. هذا داير ال buzz وهذا عنده ال winning product. هذا اللي بغى يدير ال buzz علاش كيلجأ؟ كيخرج من السوق، ما كيبقاش مع السوق. ما يمكنش ليه انه يبقى مع السوق وما غيضربش مليون vues، غيبقى يضرب غير مثلا 100 K. كذلك ال marketeur اللي بقى في السوق غيبقى يضرب غير 100 K. علاش؟ حيت كيبيع واحد المنتوج اللي كاين في السوق، هذا كيدوي على واحد الموضوع اللي كاين في السوق. لا بغى يبدا يضرب مليون vues خصو يدير ال buzz. انت بغيتي تضرب خاصك winning product. ولكن هذا اللي بغى يدير ال buzz، منين غيجيب هذا ال buzz؟ غيدير شي فضيحة ولا غيدير شي حاجة اللي مغايرة على داك، اللي مغاير على المواضيع اللي كاينه في السوق. اذا هذا دار ال buzz. انت ك marketeur بغيتي دير winning product، عندك جوج الحوايج. راه ما غتبقاش خدام على سلعه السوق، غادي دير l'importation اولا غدير production. هادو جوج الحوايج. l'importation غتجيب produit ديالك لراسك، غ tester شي produit كاين برا ما كاينش في المغرب، خدم لك غتجيبو ت importer، تحك جيبك، تجبد الفلوس، ت importer سلعتك. produit درتي لي production، testيتي خدام، غدير production كثيره، produit عندك غير انت غتبقى خدام عليه. هذا هو ال winning product. ما عندكش الامكانيات باش دير هاد جوج الحوايج، غتبقى مع خوتك في السوق. هنا كدير التجارة الالكترونية العادية وكتبيع وتشري في ال produitات اللي كاينين في السوق. كنقولوا كتركب على الموجه، كتخدم كتركب على الموجه ال produitات اللي كاينين في السوق. هذا ما كان. هادشي اللي بغيتك تدخل دماغك، ما تبقاش داير بالك مع هاد ال winning product. انت يلا مبتدئ، انت يلا بادي، ما عندكش راس مال كبير، ما عندكش الامكانيات باش غدير l'importation production. اذا كتشوف شي produit اللي يلاه كيكون داخل السوق، خدامين عليه بزاف الدراري، كتخدم عليه حتى انت، كتركب على الموجه وانت في السوق. هكا كيما دوينا، راه عطيتكم مثال باليوتيوبر باش تفهموا. هذا باش كيولي يضرب مليون vues كيدير ال buzz، كيدير شي فضيحه، كيدير شي حاجة اللي مغايره، اللي ما يمكنش يديرها اي واحد. كذلك في ال marketeur، باش تولي مغاير على السوق خصك فلوس، خصك تجبد الفلوس، ت importer واحد 40 مليون ولا 30 ولا 50 مليون، كتجبدها كتمشي ت importer production. كذلك production مازال نقولوا ما تبقاش توصل لهذا المبلغ، تقاد مثلا 10 20 دير production، واحد produit ديالك راك خدام عليه راسك. donc هذا هو ال principe. Winning product راه ما كاينش. الا ما كنتيش كدير l'importation production ما تبقاش تدوي على winning product. خدم لي اخويا على شي produit ديال السوق تتكبر راس المال وتكبر وتضرب واحد عامين، 3 سنين، 4 سنين، 5 سنين، عاد تقد دوي لي على هذا ال cas هذا. انت باقي يلاه مبتدئ، بيع وشري اخويا في داكشي اللي كاين موجود. بغيتي ت brander، دير ال brand ديالك، راك غادي تصبر، ما تبقاش تدوي لي على 20 30 مبيعه في النهار، 50، ديك الهضرة ما تبقاش تدوي، حيت انت راس مالك صغير. انت غتلعبها ما بين 10، ما بين 5 حتى 10 المبيعات، حيت راس مالك صغير. ما يمكنش، الا بغيتي تضرب عدد المبيعات كثير خصك تخلص ال ads بزاف وبزاف العوامل اللي غيلعبوا لك على المبيعات. اذا انت راس مالك صغير، بقى غادي اخويا بشوية بشويه، دقه دقه، تتكبر راس المال، وديك الساعة قلب لي على شي produit اللي ما كاين عند حتى شي واحد، importer، يخدم عليه. هذا ما كان. بغيتكم هذه القضية تدخلوها لدماغكم باش ما تبقاش تضيعوا فلوسكم. غتبقى تضيع فلوسك تقلب في المنتجات وتقلب اي produit كاين ممكن لك تبيعو. غير صبر عليه، عطية شوية الوقت، اطلق لي ال ads مزيان، قاد ال créatif، ال ad copy ديالك، فيديو زوين مغاير على السوق، وراه غادي تاخذ النتيجة وغتبدا خدام وغتبدا تجمع شوية بشويه. راه ما يمكنش يلاه بادي بغيتي دير دار وفيلا وطوموبيل وروينه ومليون ديال الدرهم وهادشي. هادشي قلنا غديروا بهاد جوج الحوايج، وكاينه حاجة اخرى ثالثة ما دويناش عليها، هي تبيع وتشري في شي حاجة ممنوعه، شي حاجة مترافيكيه، شي حاجة ماشي داكشي اللي كيديروها اكثريه، الاغلبيه، الله يهديهم.